ايه ايه ايه. شفنا كيف حطيت الجهاز وكيف اجا غط قريب على جهاز الصوت وكيف قوسناه. ايه ايه ايه. تحياتي لأحلى متابعين، أنا محمد معكم، رجعت لكم بفيديو جديد. شفنا كيف حطيت جهاز لوج فوجن. ليش جهاز اللوج فوجن؟ يعني أنا معي أجهزة صوت أقوى، بس ما في حاجة بالنسبة للعصفور الصغير، يعني عصفور التين أو الخضر أو أي عصفور، يعني ما بده هداك الصوت القوي. شفنا كيف حطيت جهاز اللوج فوجن مستوى الصوت وسط، يعني مستوى صوت العصفور، منو أكتر ولا أقل، مستوى صوت العصفور تقريبا، يعني لأنه هو سمعه غير سمعك أنت، يعني العصفور سمعه قوي كتير. أنا قاعد قريب على بستان زيتون. يعني ليش ما قعدت بقلب البستان الزيتون أو يعني بلزقه دغري؟ لا، لأنه بيجي بغط بالزيتون بيضيعني. هيك كيف من إجا أنا بشوفه، يعني واضح علي. شفنا كيف حطيت الجهاز وكيف اجا غط قريب على جهاز الصوت وكيف قوسناه. يعني الفكرة انه غير عصفور التين او غير باقي العصافير، هو منكح شوي عصفور الخضور. يعني بين الشجر بتحسه بيتخبى، يعني ما بيبين عليك دغري، بس هيك افضل. يعني هيك افضل طريقة انا جربتها ولقيتها افضل طريقة، انه بعد عن كرم الزيتون، لانه هو اكتر شيء بحب شجر الزيتون، بتلاقيه بين شجر الزيتون. يعني بعدت مسافة تقريبا يعني من 150 متر لل 200 متر، وحطيت الجهاز. وهون يعني مساعبة انه الارض مفلوحة شوي، يعني حطيت انه جهاز الصوت حرف الفلاحة دغري، لانه بيكون واضح علي اكتر ما يجي يغط بين الحشيش اليابس بهي الطريقة. يعني هاي أفضل طريقة أنا لقيتها 100%.